هذا كله برعاية الأخ حبيب أبو جنة. راح بلش وياكم بأول مجموعة من الجوائز. شباب عيوني، تريحوا مكاناتكم، الله يرضى عنكم، في الوجوه استريحوا، يلا استريحوا على ما نقدر نوزع الجوائز بشكل انسيابي وبشكل حلو. يلا اخواننا اصدقاء الداخليه، طبعا كل الشكر والتقدير لكم، ابطال اصدقاء الداخلية ووزارة الداخلية الاحبة اللي كان لهم بصمة في تنظيم هذا الحفل. يلا عيون الشباب، استريحوا مكاناتكم، يلا حتى نوزع الهدايا ونوزع الجوائز. عندنا 300 موبايل. ميسر ميسر. الجنة جايب الموصف. قول له ما اعتذر، قول له اعتذر، ما اقدر. وعندنا الهدية الكبرى سيارة LG، وعندنا ثلاث هدايا عمره.